اهلا بكم جميعا، نتمنيكو ورا التليفونات. قال لك سيدي، واحد من اليزي وواحد من ادرار طلعوا للعاصمه في القطار المكهرب ديال تبون. خلي الله يبارك. ماذا ذهبوا يفعلوا؟ انا نقول لكم واش راحوا. اول حاجة راحوا للعاصمه، ال centre-ville نتاع العاصمة نتاع اقوى دولة في المنطقه. شوفوا واش راحوا يديروا عطاي. ياكلوا في البيتزا بالخبز. يرحم باباك. نندب في وجهي، نندب في بشارتي، نحكم قلاويه هذوك في زوج ونيك نندب فيهم، ها نعود الدم يسيح، نيك الشعر نهبطو الشعر تاع قلاويه الناحية. واحد من اليزي هو وسواميكو، هو الاميكو تاعو من اطرار. أدرار الزبي بلاد السحر، يا نما يسحروكم للدرجة هذه في إليزي وفي أدرار دين الرب، عدتوا تاكلوا البيتزا بالخبز، بيتزا بالخبز. سيد صورهم يا ربك وحطها في تيك توك. البيتزا بالخبز. وين نقول بالجنرالات يسرقوا في الذهب، يسرقوا في الأورانيوم، يسرقوا.